السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ مراد إدرا على قناة طالب الميمي في الفيديو رقم 5 من وحدة لا كونتابيليتي دي سوسيتي في لا ليبيراسيون اللي هما يعني دي كا بارتيكولير اللي هما غادي نشوفو فيرسمون أنتيسيبي. الفيديوهات السابقة غادي تلقاوهم في صندوق الوصف، كذلك ما تنساوش تابوناو في القناة ديالي، بارطاجيو الفيديو مع لي زامي ديالكم باش يستافدوا ومشاهدة ممتعة. Alors, versement anticipé. Les actionnaires peuvent se libérer d'avance des sommes dues à la société. Ces versements effectués avant l'appel du capital sont appelés versements anticipés. Alors, شنو الversement anticipé؟ هو أنه كنديرو الversement يعني قبل ما يتعيط ليه من طرف لا سوسيتي، يعني أنه مثلا واحد لابار اللي هو أبلي باغ لا سوسيتي، أنا كأسوسيي ما كنسناش حتى تقول لي لا سوسيتي جيب لنا هذاك لابار، انما كنجيبو ليهم قبل ما يديروا ليه لابيل، كيتسمى فيرسمون انتيسيبي وكنولي انا اكسيونير انتيسيبي. في هذه الحاله انا كاكسيونير انتيسيبي بحال الا كنعطي الفلوس للشركه هي مازال ما محتاجاهم مازال ما عيطاش لهم، الوغ انا كنسالهم الفلوس ولا راه بحال الا عطيهم واحد سيرفيس، وهذيك السيرفيس كناخذ عليها دي زانتيغي بالنسبه لونتربريز، يعني شارج دانتيغي عليها كتسمى انتيغي سور امبران ديت، وبالنسبه لي انا كاكسيونير كيكون انتيري سور برودوي اسيميلي، يعني بالنسبه ليا برودوي. حنا غنشوفوا هاد لي زيكريتور كلها. دونك il constitue une dette pour la société envers ses associés. داكشي اللي قلنا على انه بالنسبه لا سوسيتي هاد الفيرسمون انتيسيبي اللي constitue une dette يعني كيتسالوها. Cette dette est enregistrée au crédit du compte 468 اللي هو autre compte d'associé créditeur، ولا 468 كنسميوها عاوتاني actionnaire versement anticipé. Et pour plus de précision, la société peut créer le compte divisionnel actionnaire versement anticipé. Alors, les statuts peuvent prévoir le règlement des intérêts sur les versements anticipés. كيف قلت لكم بالنسبه لهاد الربح يقدر يكون ما يكونش. كاين دي سوسيتي اللي لي ستاتي ديالها يعني كتخول وكتعطي له ضواء لي زاسوسيي انتيسيبي انهم بينيفيسي واحد لانتيغي سور لو مونطون انتيسيبي، وهذاك لانتيغي كيكون محسوب بالمونطون دو فيرسمون انتيسيبي فوا لوطون اللي عطاونا ديال هذاك الفيرسمون. لا ديري يعني على 360 ولكن من فوقاش لفوقاش. دونك من نهار اللي دايره لينا هو يعني فوقاش دارنا فيرسمون انتيسيبي حتى من النهار اللي نورمالمون خصو يدير هذاك لانكار ولا دوزيام كار اللي هو نورمالمون يعني دار ليه لونتيسيباسيون. حنا غنشوفو في لابليكاسيون اكثر. دونك شوفوا معايا لا كونطابيليزاسيون كي كتكون فيها دوز ايتاب اللي كيتزادوا من غير داكشي اللي كنتو كتعرفوه ديال البروميس ليبيراسيون لي بيمون فري دو كونستيتيوسيون ولابيل والريبون ديال لابيل فيرسمون ديال لابيل، ولا عندي الروطارداتير ما كيدخلش في ديك الفيرسمون. دابا غيكون عندنا فيرسمون انتيسيبي. ايتاب نيميرو 1 enregistrer des versements anticipés. دونك يعني شي واحد جاب لي الفلوس يعني بطبيعة الحال غندخلهم انا كسوسيتي لا بنك دو فيان لارجون. منين جاوني الفلوس جاوني من لو كونت 44668 ولا 44681 هو اوتر كونت داسوسيي كريديتور ولا اكسيونير فيرسمون انتيسيبي، وكندير داك لو مونطون اللي دار ليه هو لونتيسيباسيون، يعني واحد لابار اللي نا با انكور ابلي وهو دار ليه الفيرسمون بالنسبه لي انا كسوسيتي. ليتاب نيميرو 2 هو الريغلومون ديال لي زانتيغي. انا كسوسيتي خاصني نخلص لي زانتيغي لهاد لاسوسي ديالي يعني شارج عليا. دونك 63 11 انتيغي دي زومبران اي ديت، وبالنسبه يعني انا غيخرجوا لي الفلوس من لا بنك ديالي وكنحط لهم مونطون ديال لي زانتيغي. الوغ كيما جرات العاده باش نفهموا هاد الفيرسمون انتيسيبي كيفاش كيتخدم غنشوفوا واحد لابليكاسيون بسيطه غادي نخدموها. لابليكاسيون نيميرو 5 حيتاش ديجا خدمنا بزاف ديال لي زابليكاسيون. Société anonyme Socaro est fondée le 15/5/2013, donc le 15 mai, au capital de 8 millions de dirhams, par émission d'actions de 1 million de dirhams libérés de l'encart à la constitution par versement en banque. Alors, هنايا شنو كاين؟ عندنا واحد الكابيتال يعني في البروميس 8 مليون درهم،
عندنا 100 درهم هي لا فالور نومينال. في لو جور دو كونستيتيسيون راه تفيرسات ليا لانكار. سي بون مزيان. قال لك لور دي فيرسمون، يعني في هذا الفيرسمون اللي وقع في لا بونك ديال لانكار، يعني لانكار من 8 المليون، يعني الا خدينا 8 المليون ديال الدرهم وقسمناها على 4 راه غتعطينا شحال؟ يعني نورمالمون شحال اكسيون عندي 100 درهم، يعني 8000 اكسيون. المهم عندنا 8 المليون نقسموها على 4 اللي تعطيني لانكار غتعطيني 2 مليون بطبيعة الحال. يعني في لو جور دو سوسكريبسيون ولا في ليبيراسيون اللي متعلقه بالكونستيتيسيون 2 مليون غتدخل ليا ياك. لور دي فيرسمون 30000 اكسيون سون تروف اونتيرمون ليبيري. هادي اللي خصنا نفهموها بحالات باش نعرف انايا شكون هو المونطون اللي هو فيرسمون انتيسيبي. بحال اللي بغا يقول لي واحد السيد اكس عنده 30000 اكسيون، يعني بورتور ديال 30000 اكسيون من اصل 80000 اكسيون. سي بون، حيتاش نورمالمون 8 المليون الا قسمتوها على 100 درهم غتعطيكم 80000 اكسيون. سي بون، حنا دابا اش بغينا نفهمو؟ هذاك السيد من 30000 اكسيون في لو جور دو كونستيتيسيون عطاني كلشي، يعني عطاني 30000 اكسيون كلها. ولكن الكيستيون كي سوبوز ايسي شنو هو؟ واش هاد 30000 كلها سو فورم دي زاكسيون ولا سو فورم دي زابور انتيسيبي؟ بطبيعة الحال لا. علاش؟ حيتاش هاد 30000 فيها بزاف ديال لي زانكار، فيها لانكار الاول، لانكار الثاني، لانكار الثالث ولانكار الرابع. لانكار الاول راه غيتيليبيري في لو جور دو كونستيتيسيون، يعني هنايا فاش تليبيرا لانكار غيتليبيرا معاه. اشنو بقى ليا؟ بقى ليا دوك 3 كار، 3 كار اللي هما ديال هاد 30000. 3 كار واش عيطت لهم لا سوسيتي؟ لا مازال. دونك راه صافي هذاك هو 3 كار من اصل 30000 هو اللي فيرسمون انتيسيبي. نعاود دابا واحد الاكسيونير عنده 30000 اكسيون. هاد 30000 اكسيون يعني شنو هو اللي انتيسيبي فيها؟ نورمالمون هو راه غيجيب لي مع هاد الناس، حيتاش في الفيرسمون باغ بون كاينه غيجيب لي مع الناس لانكار ديالو، يعني 30000 غيلاحي لنا منها لانكار 30000 اكسيون بطبيعة الحال. 30000 اكسيون إلا قسمنا على لانكار يعني 7500 اكسيون راه جابها ليا في لي جور دو سوسكريبسيون. اشنو بقى؟ بقات ليا 3 كار اللي هي تقريبا يعني 7500 مضروبة في 3 ولا ضربناها في 100 غتعطيني تقريبا، يعني ولات مضروبة في 100 في 3 عفوا تعطيني 2 مليون و 250 ألف. سي بون، وحيتاش لانكار ديالو هو 750 ألف. و لي فخي دو كونستيتيسيون ريغلي بار شيك بانكار هما 121 فوق 500. هاد لابارتي الاولى باش نفهموها غادي نوريكم دابا الكوريكسيون ديالها اكثر. عقلوا عليها، كابيتال 8 مليون، لقينا واحد السيد فيرسا لينا 30000 اكسيون كلها، وكاينه 121000 ديال لي فخي. ها الكابيتال 8 مليون، شتوها كابيتال سوسيال 8 مليون. اسوسي كونت دابورت اون سوسيتي شحال غيتليبيرا بهاد 8 مليون؟ غير لانكار فقط، كلشي غيجيبو لي لانكار يعني 2 مليون. شحال بقات ليا؟ عقلتو على 11 13 اكسيونير كابيتال سوسكري نو ابلي 6 مليون. صافي هادي هي ليكريتور ديال البروميس، صافي يعني حفظتوها عرفتوها. كيكون هنا لو كابيتال، هنا كيكون 34 61 اللي هو لا سوسيتي كونت دابورت سوسيتي اون نيميرال الا كان 611، وهنايا غيكون 11 19 داك لابار اللي لا با اونكور ابلي 6 مليون مازال ما عيطنا لنا. ولكن ملي جينا الفيرسمون شنو لقينا؟ في لو فيرسمون لا بونك دخلوا ليها الفلوس انطلاقا من لي زاسوسي. شحال جابوا لي زاسوسي؟ جابوا ليا هاد 2 مليون، ها هي 2 مليون 2 مليون. ولكن اون ميم طون يعني كندير جوج حوايج، يا اما نجمعهم يا اما نفرقهم. اون ميم طون شنو دخل عاوتاني لا بونك؟ عقلتو على 30000 اكسيون، ها هي هاد السيد مو 30000 اكسيون الا ضربناها في 100 وغنضربوها في 3 على 4. علاش ضربنا 3 على 4؟ حيت اعتبرنا 3 على 4 هو اللي اونتيسيبي. علاش غير 3 على 4؟ حيت لانكار من هاد 30000 ديجا تعطات هنا في لا ليبيراسيون. ايوا صافي غنديرو ليكريتور اللي كنعرفو لا بونك في الديبي 51 41 و اوتر كونت داسوسيي كريديتور ولا اكسيونير فيرسمون انتيسيبي نحطو هنايا، ولا حسبتو غتلقاو 2 مليون و 250 ألف. دابا نرجعو لي زوطخ دات. دابا 3 كار ياك 3 كار اللي فيرسا لينا هداك السيد سي بون فيرسا عندنا قبل الوقت
في 1/10/2013 لا سوسيتي ديسيد لابي دوزيام كا. دابا لا سوسيتي عيطت للثاني كا، يعني 2 مليون الثانية. في نظركم 2 مليون الثانية واش غتجي 2 مليون كاملة؟ ما غاديش تجي كاملة. علاش؟ حيتاش كاين واحد لاكسيونير ديجا هو فيرسا لينا معاهم، يعني لانكار ديالو ما غاديش يجيبو، يعني 2 مليون غتحيد منها لانكار ديالو. qui devrait être libéré avant la date fixée. Les statuts prévoient un taux d'intérêt de 10% par an sur les versements anticipés. Ou ces intérêts est réglé fléché pour un chèque 31/10/2013. Alors on dirait l'appel, on dirait réalisation de l'appel, on dirait les intérêts des versements anticipés. À l'appel du deuxième cas. 34 في الديبي 11-13 في كريدي 2 مليون 2 مليون. واش هاد 2 مليون غتجيلي؟ لا، راه قلنا لك دابا انا عندي التوتال 80,000 اكسيون وعندي 30,000 اكسيون، يعني واحد لانكار ما غاديش يجيني. لا ديفيرونس ديالهم نضرب في 100 فوا لانكار ما غاديش يجي. شحال لانكار؟ ولا غنديروها نيشان، غتقول له سيدي عندي هذاك السيد عنده 3 مليون، ياك 3 مليون ولا 3 مليون حيتاش 30,000 اكسيون، الا قسمناها على 4 غتعطيني 750,000. 750,000 ما غاديش يجيبها لي حيتاش دوزيام كا. هو جاب لي 750 في لا كونستيتيسيون، ودوك 750 ديجا صافي راه ليبيراهم. الوغ 2 مليون غنقسم لها 750 فغتعطيني 1,250,000. الوغ كاع لي زاكسيونير غيليبيريو الا هو، ياك انا طلب 2 مليون ولكن ما غاديش تدخل لي في لابونك 2 مليون. علاش؟ حيتاش هو راه ديجا فيرسا ليا. هاهي وكنبينوها هنا. ولكن شنو خصني ندير؟ خاصني نسولدي، حيتاش غيشيط ليا لا ديفيرونس انه هذا غيشيط ليا واحد لو مونطون ديالو، يعني ملي غنكريديتيه كريديتيتو عفوا غا 1,250 وانا عندي 2 مليون. خاصني نسولدي هذاك يعني ما بقيتش كنتسالو هذاك لانكار، صافي تحاسبت معاه. كان كيتسالني غنرجعو في الديبي 4468 اوتر كونت اسوسيي داك كريديتور وغنسولديه بلو كونت بطبيعة الحال ديال داك الابلي نون فيرسي. هادي كتسمى الريغولاريزاسيون ديال الفيرسمون انتيسيبي. دابا اجي نشوفو لي زانتيغي. بطبيعة الحال لي زانتيغي سون شارج على لا سوسيتي غيتحطو هنا ونتخلصهم ليه بلا بونك. قلنا على لو مونطون انتيسيبي، يعني نورمالمون راه على حساب خص تيكيبيري كلشي عاد نعطيه، ولا كتقول لك على كل انكار. هنا بغاو يعطيوه على كلشي، هما بغاو يعطيوه على كلشي. كلا وكيفاش كيخدمها 2,250,000 لوطو 10% 165 يوم وين جات. هاهي نبينها لكم. مية وخمسة وستين يوم جات من هنايا. عندي سيدي 15/5/2013 هو فاش وقع الفيرسمون، وهو فوقاش كان خصو يفيرسي نورمالمون، خصو يفيرسي في لو انديس، يعني هما نورمالمون راه غلطو حيتاش هو عيطو غير دوزيام كا، يعني خصهم يديرو ليا غير على لانكا. واحد لانكا هو اللي عطانا عليه لي زانتيغي اللي هو 750,000، هما عطاونا 2,250,000 ماشي مشكل. نشوفو التداعيات ديالها. نورمالمون كيف قلت لكم غير على لانكا فقط. شنو غديرو؟ عندك شهر 10 كله حيتاش هاد الفيرسمون فين غيكون الريغلومون، وشهر 9 وشهر 8 وشهر 7 وشهر 6. 5 شهور. 5 شهور 5 في 3 150 يوم على 15 يوم ديال شهر 5 هي 165 يوم. داكشي اللي دارو. ولكن كيف قلت لكم نورمالمون فحال هاد لي زيكزارسيس ما حدهم مازال ما سالاو لي زابيل لي زوطخ كا، راه خصني نعطيه لانتيغي غير على داك اللي تليبيرا، على داك لانكار اللي تليبيرا اللي هو 750,000 فقط. اما هادوك اللي ديجا تليبيرا ما نعطيه حتى يدار لهم لابيل وتليبيرا عاوتاني. ايوا صافي عطاتني 103 125,000. دونك يعني هادو هما المراحل اللي كاينين في الفيرسمون انتيسيبي. نتمنى يكون عجبكم الفيديو، فهمتوه مزيان. في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نعطيكم واحد ليكزارسيس اخر على هاد الفيرسمون انتيسيبي باش تفهموا اكثر. كان معكم الاستاذ مراد إدري على قناة طالب والميمون. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، كومونتيروا الى عجبكم الفيديو، فعلوا الجرس باش دائما يوصلكم الجديد. في الحصه الجايه ان شاء الله يا اما غندير اكزارسيس نيت على الروتار ولا غندوزو مباشره للاكسيونير ديفايون. المهم في لي كومونتير قولوا لي واش فهمتوه، الا مازال ما فهمتوش نزيدو واحد ليكزارسيس اخر ان شاء الله. دونك هادو هما لي زيتاب حاولوا تعاودوهم. اذا مشاهده ممتعه، الى اللقاء.